تنتخبون تنتخبون يا هلا صلاح تنتخبون لا تجرب بعد الجرب لا حلفولك بالمذهب لا تجرب لا حلفولك هيصيحون بعد الهادي هيصيحون صوتك هيصيحون بعد الهادي هيصيحون يا رب يا رب يا رب وجه قائد الأمة وهذا توجيه رسالي لا تمدر قال صوتك غالي هذا الوطن غالي طبو لا تختار احذر فارغ وبصوته عالي ولا يقشبرك وجه النسب بس ظاهره لمعة ذهب